وتحكم لي 15 يوم حتى ل 20 يوم. نشربوها. انا صراحة انا وحده من الناس نحب نشرب القهوة هكا عشية، راجلي ثاني. كاري دوكا نقولوا اللي عندهم عيله تاع 5 6 عباد، قولوا لي برك شحال تشد لكم، وخليوا لي في التعاليق، الاسعار عندكم تاع القهوة. قلت نجرب الخطرة اللي فاتت في الفيديو تاع المشتريات اللي درتو، كنت جربت واحد الموديل، كاين، طلبت منكم في التعاليق، قلت لكم قولوا لي لا مليحة. نشفى الوقت هذاك دار 27000 هذيك القهوة. صراحة انا ما عجبتني. شوفي تخلطيها مع القهوة تجوز normal، بصح تشربيها وحدها ما بنتها ما عجبتنيش. حتى وليت واش درت لها، انا كي شريتها عولت على هذيك العقلية، قلت نخلطها مع فاميكو. شريت هادوما، شوفوا.